السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كما وعدتكم في الفيديو السابق، فيديو جديد إن شاء الله مع ذكر الأثمنة. صراحة كاين داكشي زوين بزاف، يلا إن شاء الله نشارك معكم الجديد. بالنسبة للعنوان، مدينة الدار البيضاء أناسي، حدا السوق النموذجي ديال الخضرة. غنحط لكم، راه دائما كنحط لكم النمرة ديال خديجة في العنوان. كدير التوصيل لجميع المدن. هاد الفراقات هادو اللي جاو واعرين بزاف، كما كتشوفوا جاو زوينين، جاو في هاد الموديل وجاو حتى في هاد الموديل. تباعوا الصراحه، قبل ما نصور لكم تباعوا. هاد الموديل ديال الكاس صراحه، عوض هاد الطاجين يكون في هاد الزواقه هادي، في هاد الزواقه هادي، راه غادي تجيبهم خديجة ان شاء الله. بالنسبة للثمن كيبقاو 150 درهم فقط، كيمشيو بال support ديالهم. ونبداو بهاد الكفيفات هادو اللي صراحة واعرين بزاف. هادو راه ماشي كفيفات، هادو راه كيستعملوهم هكايا الخريجات، الطبيعه، البحر، واعرين بزاف صراحه، زوينين عمليين. كيجيو بحال هكايا كما كتشوفوا، كتجي فيهم ثلاثة ديال البياسات، الصغيرة والكبيرة وال moyenne. كديروا وحده في وحده بحال هكايا. بغيتوهم بثلاثة الثمن ديالهم كيبقى 200 درهم. بغيتو الوحده، بالنسبة لهاد الصغيرة هذه 60 درهم، 70 درهم، 80 درهم. حتى هما راه جابتهم، كانوا عندها وتقاداو، ودابا جابت الجديد كما كتشوفوا. كتجي فحال هكايا، الصراحة واعرة بزاف، ديكور، وتحطوا فيها حتى الفاكهه، مملحات متعددة الاستعمالات. جات في هذا اللون هذا الابيض زاج. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقاو 30 درهم الوحيده. في هاد الفراقات هادو اللي جات بهاد ال design واعر بزاف كما كتشوفوا، فيها الطبسيل الاول والطبسيل الثاني كما كتشوفوا، راه تتحيد بطبيعة الحال. غنوريكم هانتوما باش تحطوا كل حاجة بوحدها كتحطوها. بغيتو ديروا لهم بحال هكا كيجيو بحال هكا، ماشي مشكل. الثمن ديال هاد الفراقه هذه كتبقى 80 درهم. ها هذه اللي كتجي بحال هكايا، فيها غير طبقه وحده كما كتشوفوا، طبيسيل وفيها هاد اللعيبة هذه، الثمن ديالو 20 درهم. الفراقات هادو اللي كانوا شحال هادي وعاود جابت منهم كما كتشوفوا، كتجي على ثلاثة، الثمن ديالها كتبقى 100 درهم. كاين جديد في الزياتات هادو كما كتشوفوا، اللي كانوا شحال هادي ودابا راه جبناهم، كانوا ما بقاوش ودابا ان شاء الله جبناهم. بالنسبة للثمن ديالهم كيمشيو هكا بال support ديالهم، جوج ديال القريعات 130 درهم. جديد في هاد الديكورات هادو اللي جاو بزاف ديال الانواع والاشكال، انا غنشارككم معكم دابا ان شاء الله. كاين هادو الثمن ديالهم كيبقاو غير 20 درهم الوحدة. وكاين هاد الموديل حتى هو الصراحة واعر بزاف كما كتشوفوا، حتى هو الثمن ديالو كيبقى غير 20 درهم. هذا حتى هو كما كتشوفوا الثمن ديالو حتى هو كيبقى غير 20 درهم فقط. الكويسات هادو حتى هما جديد كما كتشوفوا، كيجيو فيهم 6 ديال الحبات، صراحة واعرين بزاف، انا بعدا عجبوني. شوفوا الكاع ديالهم كيفاش داير، الثمن ديالهم كيبقى 40 درهم، فيهم 6 ديال الحبات. حتى هاد الكويسات هادو حتى هما كيجيو واعرين بزاف كما كتشوفوا، حاجة تنسيك في الاخرى. الثمن ديالهم 35 فقط، فيهم 6 ديال الحبات. هذه اللي بزاف ديال الناس كيسولوا عليها، المهم ها هي جات. كيجيو فيها 8 ديال الحبات كما كتشوفوا، كل قريعه عندها المعلقة ديال العود بامبو، الثمن ديالها 170 درهم فقط. هادو اللي جاونا جداد كما كتشوفوا، الثمن ديالهم 25 درهم. وشاركت معكم حتى البلاطوات اللي كاين، هاد الصغير هذا اللي كيبقى الثمن ديالو 260. وكاين كما كتشوفوا هاد البلاطوات اللي وريتكم، كاين هذا ب 20 درهم وهذا ب 25 درهم. كنبيعوهم هكايا des tailles، كل واحد و يعني les tailles اللي بغا. هاد الزليفات هادو كما كتشوفوا كيجيو فيهم 3 ديال الحبات، الصراحة واعرين بزاف، متعددين الاستعمالات. الثمن ديالهم كيبقى 260 فقط، 13 درهم. في هاد الطويبلات هادو كيديرهم صراحة ديال الوليدات، بغيتو ديروهم هكايا على شكل مكتب، جاو بالكريسيات، كاينين ديال الوليدات وكاينين ديال البنيتات. كاين هكا ديال الوليدات، غنوريكم حتى ديال البنيتات، الصراحة واعرين بزاف. شوفوا هانتوما راه كيجيو البنات بالكريسيات ديالهم، اللي بغى يشريهم هكا بوحدهم يشريهم، اللي بغى هكا مع الكريسي راه تيديهم مع الكريسي. بالنسبة للثمن ديال هذا المكتب هذا، الثمن ديالو 80 درهم. وهذا 35 درهم فقط. في هاد القريعات هادو اللي بزاف ديال الناس كيسولوا عليهم، كما كتشوفوا كيجيو بحال هكايا، كيجيو يعني بلا هادي. هانتوما غير حنا درنا لهم هاد السفافه هادي حتى هي عندنا. الثمن ديال هاد القريعات هادو كيبقى 260. وبالنسبة لهاد السفافه هادي اللي كتكون بالمعلقه ديالها كيكونوا 6 ديال الحبات 15 درهم. بالنسبة للمنظمات البنات راه كانوا تقاداو وجاو عندنا يعني بكمية كبيرة بزاف حيت لقاو اقبال. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى 15 درهم فقط. هانتوما تبارك الله السمك ديالهم قداش كيكون، فيهم الالوان، جبت لكم بعض الالوان، كاين فيهم ال gris، ال beige، فيهم الكحل، ال marron، المهم فيهم بزاف ديال الالوان. وكاين جديد حتى في هاد المنظمات هادو كما كتشوفوا يعني كبيرة بزاف. هانتوما الثمن ديالها كتبقى 25 درهم فقط. هاد الزيوت هادو كما كتشوفوا اللي كيجيو فيهم 12 زيت، 12 نكهه، كيجيو فيها هكا جوج ديال الشميعات، وكاينه هاد المبيخره ديالها كنديروا تحت الشميعه والفوق كنخوو شوية ديال الزيت وكنشعلوا الشميعه بطبيعة الحال، وكتعطينا واحد الريحة واعرة واعرة بزاف. الثمن ديالو كيبقى 60 درهم فقط، وكاينه كمية كبيرة بزاف. المنظمة هذه ديال الزيوفه كما كتشوفوا كانت الكبيرة دايرة 20 درهم، وكاينه هاد الصغيرة هذه اللي الثمن ديالها كيبقى غير 13 درهم 260، وفيها الالوان كما كتشوفوا هانتوما الالوان اللي بغيتو. جيتكمش الحادقات، جبنا الشطيطبات كما كتشوفوا واعرين بزاف هادو، الصراحة عجبوني داكشي اللي صورتهم لكم. وعندها بزاف ديال الصراحة ديال الميعنات هكايا على برا، ما تنصورهمش لكم بزاف. بالنسبة لهاد الشيء هادي راه ديال الغبرة، هانتوما كتشطبوا بها ولا بغيتو تمسحوا هكا شي غبرة ولا شي حاجة. الثمن ديالهم 260 فقط، يعني 13 درهم فقط. هادو كما كتشوفوا اللي بزاف ديال الناس سولونا عليهم، ممكن انكم ديوهم للعمل، المدرسة، او حتى الناس اللي كيخرجوا هكا للطبيعة كيبقى فيهم اتاي سخون. وفيهم ثلاثة ديال الكيسان، الكاس الثالث عبارة عن سداده ديال الترموسه، الثمن ديالها 80 درهم. كاين في اللون ال gris وكاين في اللون الاسود. بيات ديال قدام الباب اولا قدام الحمام اعزكم الله، جاو هاد الموديل هادو كما كتشوفوا هانتوما. كاين هاد الموديل، كاين هكايا هانتوما. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى غير 25 درهم فقط. القيمة هذه كتجي صراحة زوينة بزاف على شكل طاجيره. انا نوريكم بعدا كيفاش كتكون. ممكن ديروها في الماريو، في المطبخ، في الحمام. هانتوما عندها الفيسات ديالها باش هانتوما عندها الفيسات ديالها هما باش كتصير. الثمن ديالها رخيص بزاف، هو 13 15 درهم فقط. كنصور لكم الجديد في الصينيات كما كتشوفوا. جاتنا الصينية هذه اللي الثمن ديالها كيبقى 250 درهم، صراحة واعرة بزاف. عندنا فيها اللون الصفر واللون ال gris. بالنسبة للبراد كيبقى 120 درهم، والكيسان 120 درهم حتى هما. وبالنسبة للصينيه راه كاينه حتى على شكل بلاطة. وجبت لكم حتى هاد العطريه هذه الصراحة واعرة بزاف. جبتكم البنات اللي بغاو قريعات هكا صغار كما كتشوفوا، الثمن ديالها كيبقى غير 110 درهم. دابا البنات وصلنا للنهاية ديال la vidéo ديال دابا. صراحة بغيت ندير لكم جولة في المحل، ولكن راه سالينا سدينا ودخلنا يعني المواعين اللي كانوا برا. المهم بالنسبة للفيزان راه عاود جابتهم عاوتاني بالنسبة للناس اللي باغينهم. كنتمنى الفيديو عجبكم، وكنبغي نشكر الناس كاملين المتابعيني اللي كيديروا لي like واللي كيتلاقاو معايا. شكرا لكم بزاف بزاف، وكنقول لكم السلام عليكم في امان الله.